كاك مسرور برزان عنده تصريح اليوم: خلقنا الله كرديا وليس عراقيا. ليس عربيا. لا، عراقيا. ليس عراقيا؟ ايه، هذه شفته بمواقع التواصل، شفته بالاخبار. والله اذا هذا ما متاكد، بس اذا صحيح فنعاتب عليه. تعاتبوه؟ طبعا. وللكرد حق تقرير المصير ايضا تحدث، فهذا هم تلويح بالتهديد بالانفصال لو شنو؟ والله هم جربوا تحقيق المصير. انا اجي اقول كردستان، اقليم كردستان لا يستطيع ان يعيش بدون العراق او بقية اجزاء العراق. لا عندهم بحر، لا عندهم علاقات طيبة مع جيرانهم. شفت اليوم قسد يعني ضرب الحلم الكردي الكبير. أنا مع هذا الحلم، ممكن انا معه، بس انضرب. يعني لا، انت لا تعتمد على دولة اجنبية، اعتمد على مقوماتك الداخلية. الكرد اقوياء بالعراق والعراق قوي بالكرد، فاحنا ممكن ما نزعل الروح ولا نبني على تصريح شخص وان كان هذا الشخص رئيس وزراء.